حرام سألتني نعوم. كذا تكونوا عرفتوا هنايا راه اكادير كيف ما قلت لكم. الناس هازين فطورهم. شي جاي مع العائله، شي جاي مع صحابو صحاباتو. صراحه اكادير كان هاد يومين هادي سخون. كان هاد يومين هادي سخون الحال، واليوم بعدا شي شويه الحمد لله. سألتني نعوم. متعمة عاوتاني بصح كان خسر. بصح يلا. نتوما كتشوفوا. المهم بعد ما قديت الفطور، فطور متواضع. محمد امين شنو كدير؟ انت ما صايمش؟ ما صايمش كتفطر كتاكل؟ صحتي. ما صايمش؟ صحتي. صحطي صحطي.
الله.